السلام عليكم. أظني هالوقت هو الوقت المناسب عشان نتكلم فيه عن هاللعبة، وخصوصا إن في ريميك تو نازل. أنا بالعادة ما أتكلم عن ألعاب الار بي جي في القناة، رغم إني أحبها وأعشقها بشكل كبير. لكن السبب الرئيسي إني ما أتكلم عنها لأنها تاخذ وايد وقت في التختيم وحتى التسجيل. وأنا ما بغيت يعني بشكل عام أتأخر. لكن ككوني لعبت هاللعبة السنة اللي طافت وأعرف معظم مزاياها، فهذه الفرصة إني أتكلم عنها، وراح نبدأ على بركة الله. سلسلة فاينل فانتسي، هالسلسلة اللي ساهمت في انتشار ألعاب الار بي جي بشكل كبير جدا، وخاصة في الجيل الخامس بعالم الألعاب. والسبب انتشارها بهالشكل هو بسبب كونها تحمل قصة جبارة وعميقة، والخيارات اللي يعطون اللاعبين أثناء القتال. هالجنرة يحسسك انك تشوف انمي طويل، وفي كل جلسة تلعب فيها اللعبة تخليك تحس انك تشوف حلقة انمي، بس انت كلاعب انت اللي تحرك الأحداث، نظرا للساعات الطويلة تقضيها بهالألعاب، ونظرا انها تاخذ وقت طويل جدا في التختيم. سلسلة فاينل فانتسي هي الأكثر شعبية في عالم الار بي جي لين يومنا هذا، وهي ما زالت مستمرة حتى اليوم، لدرجة أنه وصلنا الجزء 15 من السلسلة. وأحسن شيء أنها ما زالت تعتمد على الترقيم، ومو بمجرد عنوان فرعي تحت العنوان الرئيسي نفس ما صار مع سلسلة أساسنز كريد. لكن رغم ذلك في أجزاء اللي هم الألعاب الأونلاين تم ترقيمهم، نفس جزء 11 وجزء 14. هذا ما كان لا يترقمون الصراحة، المفروض يكون أساميهم فاينل فانتسي أونلاين 1 و 2 وهكذا. على كل حال السلسلة بشكل عام ناجحة، وبمناسبة صدور ريميك للجزء السابع راح نتكلم عن اللعبة الأصلية، وراح نبدأ على بركة الله. مثل ما تشوفون عندي اللعبة الأصلية، لكن مش هالنسخة اللي راح ألعبها، وإنما النسخة هذه نسخة التوين باك، وبتعرفون ليش أثناء المراجعة. فاينل فانتسي 7 نزل هالجزء في سنة 1994 على جهاز البلاي ستيشن. اللعبة من تطوير هيرونابو ساكاغوتشي. اللعبة كان مخطط إصدارها على جهاز السوبر نينتندو، لكن هالشيء ما صار بسبب الصعوبات التقنية، وكانت بتنزل على جهاز نينتندو 64، لو ان نينتندو بس اعتمدت تقنية الاسطوانات، لكنها اعتمدت على شطط الكارتج اللي مساحتها جدا صغيرة مقارنة بالسي دي، وعشان تصمم مع الكارتج فلازم يكون عندك عدد هائل من الشرطة. بالتالي هي انتقلت للبلاي ستيشن لأن التطوير عليه كان أسهل بفرق كبير. بسبب هالشيء رئيس نينتندو السابق والراحل ياموتشي غضب شديد. تعرفون لأي درجة؟ للدرجة إنه ما راح يخلي سكوير إنكس أو سكوير سوفت إنه تطور أي لعبة على أجهزة النينتندو. لكن هالشيء تغير من بعد تولي الراحل ساتورو إيواتا قيادة الشركة. عموما نرجع لفاينل فانتسي 7. هاللعبة أحدثت ثورة كبيرة وحصلت على العديد جدا من الجوائز، وتم اعتبارها من أفضل ألعاب التاريخ بذاك الوقت. حتى أغلب تقييمها كانت متكاملة وغسلت عقول اللاعبين، لدرجة انهم نزلوا اجزاء فرعيه لهالجزء بالذات. اللعبه حاليا لو تشوفونها بتكون بدائيه جدا بالنسبه لكم، لكن صدقوني الجيم بلاي فيه ممتع بشكل كبير جدا. خلينا نتكلم عن قصه اللعبه. يمكن القصه صايره معروفه عند اغلبكم، لكن رغم هذا انا راح اتكلم عن مقدمه القصه بس. ليش؟ لان اعرف في ناس ما لعبت اللعبه ودها تلعب ريميك. تدور القصه حول كلاود، الجندي السابق اللي انضم لمجموعه المرتزقه تدعى افلانش، واللي هدفها ايقاف منظمه الشنرا اللي تستهدف استخدام الطاقه الحيويه من الكوكب كمصدر الطاقه الانتاجيه. وبعدين يمر بمواقف ويتعرف على اصدقاء واعضاء جداد ينضمون له بعدين في القصه. هذه هي مقدمه القصه باختصار، ما بدش اكثر لان بيكون في وايد تعقيدات وبتجنب الحرق. خلنا نعرفكم بطاقم الشخصيات بشكل كامل. كلاود سترايف البطل رئيس القصه واللي هو الاكثر شعبيه في السلسله. كلاود كان جندي سابق وكان يحلم انه يصير نفس سيفيروث، لكنه صار مرتزق في النهايه بسبب ظروف ما. هو شخصيه دائمه الجديه ومستفزه للناس اللي ما تاخذ الامور بصرامه. السبب اللي خلاه بهالطبع هو فقدان الذاكره، وبتعرفون كامل التفاصيل يوم تلعبون اللعبه. بيرت والاس القائد السابق لفرقه الافلانش، ويحقد بشكل كبير على منظمه الشنرا، سريع الغضب ومتسرع بشكل كبير، دائما ما يعصب على كلاود بسبب ردود كلاود الاستفزازيه. علاوه على ذلك هو وايد يستخدم الفاظ بذيئه يوم يعصب، لكن هو الآخر مر بظروف خلته بهالشخصيه. هدفه هو حمايه بنته المتبناه مارلين. هو يمكن بطبع سيء
لكن هو عنده جانب الإيجابي. المثير للاهتمام إن بيرت هو أول شخصية من سلسلة فاين فانتسي اللي عنده البشرة السمراء. تيفا لوكهارد صديقة الطفولة لدى كلاود ومتعلقة فيه بشكل كبير. هي من النوع المتعاطف والخجول. كلاود دائما ما يكون طبيعي وياها على عكس الأشخاص الثانيين. هي دائما توقف مع أصدقائها مهما ساءت الظروف، وهي شخصية تستخدم الفنون القتالية. ايريث غونسبورو كلاود يتعرف عليه في بداية اللعبة ويتعلق فيها بشكل كبير. هي فتاة دائمة التفاؤل والابتهاج، ولما هي تتخذ قرار ما تتخلى عنه بسهولة، ودائما ما تكون قد كلمتها. لما هي تنفرد ويا تيفا يكون مثل الأصدقاء المقربين لبعض، بس يوم يكون كلاود بينهم تنقلب هالصداقة للغيرة. ريد 13 أو ناناكي هذا اسمه الحقيقي، وهو من فصيلة الحيوانات اللي تشبه السنوريات والذئاب، وهو عنده قدرة على الكلام. علاوة على ذلك عنده إحساس جدا قوي بالشرف والشجاعة، وهو شخصية ذكية وحكيمة. عنده مهارة قتالية كبيرة رغم أنه من الحيوانات اللي تمشي على 4 أطراف. شخصية ما نقدر نستهين فيها، وهي من أكثر الشخصيات الفريدة بالسلسلة. سايث كايت شخصية على شكل قط راكب على مخلوق ضخم. المشكلة لو قلت لكم ماهية هالشخصية يمكن يكون حرق عليكم. عموما هو ينضم للطاقم وهو الشخص ممتع، لكنه في بعض الأحيان يثير غضب الآخرين بشكل كبير، وهو من الشخصيات الفريدة باللعبة. يوفي كاساراغي شخصية تستخدم فنون نينجا، وهي شخصية شقية وخبيثة ووايد تلجأ للخدع والألاعيب، وناهيكم انها بعد مغرورة، بس هي بشكل عام شجاعة وتتصرف بدون خجل يوم تتخذ أي قرار، ومن غير أنها تتميز بالذكاء والمهارة. هي ابنة زعيم القرية واسم القرية هو يوتاي. سيد هايوند الفن التقني في مجال الطائرات والصواريخ، وعنده خبرة واسعة في هالمجال، لكن مشكلته انه هو عصبي نفس بيرت ويستخدم حتى كلمات بذيئة. رغم انه فظ لكن فيه جانب ايجابي، واللي هو طيبة القلب. قلبه كان متحطم بسبب تحطم حلمه، وانت راح تعرفون تفاصيل اكثر يوم تقدمون باللعبة. فينسنت فالنتاين هو شخصية تعرضت للعديد من التجارب فيما مضى، ونتيجة لهالتجارب صار هو إنسان ما يشيخ في العمر، بالإضافة أنه كان وحيد بشكل طبيعي قبل ما يلتقي بكلاود. وللعلم ما كان مخطط أنه يكون شخصية قابلة للعب، بس سكويرسوفت عطت حق اللاعب الخيار إذا بيضم للفريق ولا لا، لكن عموما ما في سبب يخليك ترفضه من فريقك. الجدير بالذكر أن فينسنت حصل على لعبة خاصة فيه. خلينا نتكلم عن الشخصية الشريرة واللي هي سيفيروث. هذا أشهر شرير في سلسلة فاين فانتسي، وهو سياف ذو خبرة واسعة وشديد القوة والخطورة. سيفه بروحه يخوف. هو شخص بارد وعديم الرحمة، وما يفكر نهائيا بالناس الثانيين. شخصية شريرة بحتة، وبتعرفون ليش هو شي. هذا تعريف للشخصيات، والحين بنتكلم عن الجيم بلاي بشكل مفصل. إذا أنت ما تحب الار بي جي كلاسيكي ما عليه، عطى فرصة، يمكن تتقبل اللعبة من بعد هالمراجعة. بالنسبة لنظام اللعب كالعادة الار بي جي كلاسيكي، تمشي بالمرحلة أو المنطقة أو حتى في خريطة العالم، بعدين يصير فلاش مفاجئ يوحي انك بدش المعركة. انت ما تتحرك حركة حرة هني، انت بس اللي عليك انك تعطي اوامر حق الشخصيات بالهجوم او الدفاع والى اخره. طبعا في الهجوم العادي بسلاح، وفي الهجوم بالاسحار اللي يستهلكون بار السحر، واخيرا الهجوم بالحركات الخاصة. وتقدر تعالج الشخصيات، وفي عدة انواع من العلاجات بحسب الظروف، وفي الادوية اللي تزود من عمود الطاقة، وفي ادوية لعلاج التسمم او الشلل وغيرها من الاعراض اللي تتعرض لها الشخصيات. كل شخصية عندها حركة اسمها ليميت بريك، لو تتعرض الشخصية لضرر يزداد هالبار مما يخلي الشخصيات تسوي هجمة معاكسة قوية. في هجمات تفتحهم أثناء التلفيل، وفي منهم يكون سريين بأنك لازم تحصلهم. بالنسبة لنظام الأسحار، هالجزء استخدم نظام مختلف عن الأجزاء المسبقة وبشكل مميز. النظام هني يركز على الماتيريا. الماتيريا هي مادة على شكل كرة كريستالية، وهي تعطي صاحبه القدرة على استخدام مهارات سحرية خاصة، وهي شائعة هني بالقصة. كل ما ركز على واحد منهم في الهجوم والانتصارات في المعارك هم يطورون بشكل أقوى، وبتفتح حركات أكثر وحتى أقوى، من غير أنهم يكررون نفسهم بالعدد في حقيبتك تدريجيا. في عدة أنواع الماتيريا. الماتيريا الخضراء، هالماتيريا تعطي قدرة على استخدام الأسحار هجومية نفس البرق والثلج والنار وغيرهم، وتعطيك القدرة بعد على تسميم العدو أو تشيل حركته وغيرها من القدرات. هي بعد تعطيك قدرة علاجية. الماتيريا الصفراء، هذه تعطي حق الشخصيات كوماند إضافي أو مهارة إضافية حق الشخصية الوحدة زيادة عن المهارات الإضافية المعتادة. الماتيريا الزرقاء، هالماتيريا جدا مهمة، وهي تحسن حركات الشخصيات. على سبيل المثال تقدر تخلي السحر يضرب ويوزع على كل الأعداء بدال عدو واحد، وتعطيك بعد مهارات ثانية نفس امتصاص الطاقة وغيرهم.
الماتيريا بنفسجية، هذه ماتيريا دفاعية، هي مفيدة بأنها تحط على سبيل المثال درع دفاعي حق شخصيتك، بالإضافة لشن هجوم معاكس على الأعداء. الماتيريا حمراء، هذه من أقوى أنواع الماتيريا، واللي تعطيك القدرة على استدعاء الوحوش يهاجمون الأعداء بهجمة ثقيلة، وفي العديد من وحوش الاستدعاء لازم تحصلهم أثناء مغامرتك. للعلم هم وايد يصفون من السحر، لكن بصراحة هم من أجمل الحركات باللعبة، ومن غير أنهم جدا نافعين في الحالات الحرجة أو ضد الرؤساء الصعبين. للعلم نحن بس أعطيناكم أمثلة اللي يقدرون يسوون الماتيريا، وفي أشياء وايدة لكن ما نقدر نذكرهم كلهم في فيديو واحد. تقدر تركب الماتيريا في الأسلحة والملابس، وكل لبس أو سلاح له مخطط معين في توزيع الماتيريا. إذا حصلتوا عنصر مزدوج فهذا معناته أنك تقدر تدمج الماتيريا مع ماتيريا أخرى. مثلا يوم تدمج الماتيريا الزرقاء مع الماتيريا الخضراء عشان تشن هجوم على كل عدو بفريق الخصم، وكلهم قابلين للتطوير والتكرار في حال انك تنتصر بالمعارك بشكل مستمر. تقدر تعين بعد حركات الليمت بريك والاغراض عن طريق القوائم. هذا ابسط شرح ممكن اقدمه. الحين خلينا نتكلم عن اللعبه والاستكشاف اللي فيها. عالم فاين فانتسي 7 جدا ضخم وواسع، وانت راح تحتار من وين تبدا الاستكشاف. طبعا بعد ما تخلص من مدينه ميدغار راح تستكشف العالم الضخم والواسع. انت تقدر تستكشف السهول والكهوف والغابات وغيرهم من الاماكن. تقدر تدخل حتى القرى عشان تتكلم ويا الناس وتحصل على معلومات، وفي نفس الوقت تشتري اسلحه ودروع وحتى ماتيريات اضافيه، وتقدر تخلي طاقم يرتاح بالفندق. اذا كان عندك طاقم كبير انت تقدر تعين حد معين في فريقك الرئيسي او تشيله مؤقتا، وحدك بس 3 اعضاء. العالم كبير بشكل ما تتخيلونه وفي غايه الجمال. طبعا بحسب تقدمك بالقصه انت بتعرف عنه اكثر. تقدر تستكشف العالم مع مرور الوقت على ظهر مخلوقات التشوكوبو، وفي انواع عديده لهالمخلوق تقدر انت بعدين تطلعهم. في منهم تقدر تحصلهم عن طريق التلقيح بمزرعه التشوكوبو، وفي منهم على خريطه العالم يوم تشوف اثار اقدامهم وتشيلهم اثناء القتال بشرط انك تستمر في طعامهم. غير التشوكوبو في السفينه الطائره راح تحصل عليهم تتجدد بالقصه. هالشيء بيوسع نطاق استكشافك بشكل اكبر. صح ان العاب زمان ما تقول لك وين لازم تروح عشان تتقدم باللعبه، بس هي مش تعجيزيه. الحين بقول لكم عن اسرار اللعبه، لكن طبعا ما بتكلم عن كل سر. اسرار اللعبه بروحها بحر. في رؤساء خارقين باللعبه، وهم الرؤساء اللي هم حتى اصعب من الرئيس الاخير. في روبي ويبن وميرالد ويبن، وهزيمتهم جدا صعبه. انا متاكد ومتيقن انه مو بلهالدرجه من الصعوبه، والناس وايد تبالغ. الحين براويكم. ما حد شاف. شو طلعوا؟ يلا خلينا نكمل المراجعة. عموما نحن ذكرنا في انواع للتشوكوبو، لكن النوع الاقوى هو النوع الذهبي. هالنوع هو النوع الاصعب وما تقدر تحصل عليه بسهولة. لازم تخوض سباقات في الملاهي عشان تنجز شيء يساعدك انك تحصل عليه، وهي شغلة جدا مرهقة ومزعجة. على فكرة في طريقة جدا سهلة عشان تحصلون على تشوكوبو ذهبي بدون هالمعاناة. الحركة انك لازم تشتري كل الاسطبلات من المزرعة، ولازم تعثر على نوعية معينة من المواد وتشتري بعضهم. علاوة على ذلك لازم تمسك نوعية معينة من التشوكوبو عشان تسوي لهم عملية التلقيح وتنتج نوعيات أخرى هجينة. هالطريقة يبالها فيديو كامل، بالتالي أنا راح أحط الفيديو من قناة لين فيس. هني بتحصلون شرح تفصيلي عن طريقة الحصول على التشوكوبو ذهبي بدون ما تدخلون في سباقات ومتاهات وعوارس. الطريقة سهلة وعملية جدا، وأنا شخصيا جربتها وضبطت وياي. أنا حصلت عليه، والميزة أنه يقدر يمشي على أي شيء بالخريطة، حتى البحار والمحيطات يمشي عليها. أنا أدري البعض شي بيقول، بسبب التشوكوبو ذهبي أنت بتقدر تحصل على أقوى ماتيريا حمراء باللعبة، واللي هم معروفين بفرسان طاولة المستديرة أو نايتس اوف راوند. أنت بتحصل هالماتيريا في جزيرة بعيدة ومعزولة جدا، وللعلم أنت ما تقدر تهبط عليها بالسفينة الطائرة، لازم تدخلها بالتشوكوبو الذهبي فقط لا غير. بعدين بتدخل كيف وبتحصل ماتيريا نايتس اوف راوند. هذا الله يسلكم أقوى وحش استدعاء في اللعبة،
واللي يهاجمون فيه فرسان طاولة مستديرة واحد ورا الثاني وما يرحمون الخصم نهائيا ويعدمون اعدام. هذا بالنسبة لي افضل وحش استدعاء باللعبة، وافضل من اي وحش استدعاء بالالعاب الثانية حتى. تخيلوا هالميتيريا بيخلي اللعبة سهلة لأن بيقضي على اي وحش او حتى رئيس باللعبة. الرئيس الاخير ما بيحصل فرصة طالما ان عندك هالميتيريا الخارقة، لكن لما تواجه الرؤساء السريين هني كلام اخر. بس رغم ذلك انت راح تحتاج هالميتيريا لك ما بتقدر تغلب الرؤساء السريين بدونه، لهذا هم خلوا العثور عليه صعب. خلينا نتكلم عن الساوند تراك. الساوند تراك من تلحين نوبو ياماتسو، واللعبة تحمل ألبوم موسيقي جدا جبار ويعلق في ذكرى. تقريبا كل لحن باللعبة حلو وما لقيت ألحان سيئة أو بمستوى متوسط. لو تكلمنا عن الرسوم على وقتها كانت حلوة، لكن لو تشوفونها حين فهي بتكون بدائية طبعا. أشكال الشخصيات بالخريطة أو حتى بالقرى يكونون أقزام على عكس أشكالهم أثناء القتال اللي طالعين بجسمهم الحقيقي. هذا مو بشرط يكون شيء سيء، لأن في الأجزاء المسبقة اللي كانت ثنائية الأبعاد أشكالهم كانت أقزام بحتة أو كما تسمى التشيبي، نظرا للقدرات الأجهزة بذاك الوقت، وما يراونك تفاصيل حركات نفس اللي تصير في الجزء السابع اللي ازدادت فيه التفاصيل بسبب تطور تقنية. الحين بخصوص رأيي النهائي، اللعبة طبعا جدا ممتازة والجيم بلاي فيها إدماني ممتع. هي تعطيك جدا خيارات كثيرة ومنوعة، حتى نفس ما ذكرنا عالمها جدا شاسع مما يشجعك انك تستكشفه وتحاول تعرف كل شيء فيه. وكالعادة راح يتم مكافأتك على هالشيء بانك تعثر على اشياء سرية. لو تكلمنا عن عيوب اللعبة، هو غالبا نفس العيوب الشائعة اللي نشوفها في الالعاب الار بي جي الاخرى، انك يوم تموت ما تقدر ترجع لنقطة التوقف او حتى التشيك بوينت وترجع من اخر مكان خزنت فيه اللعبة. انت مرات تنسى تخزن ومرات تقول ما يحتاج يخزن وفجأة تتفاجأ بالصعوبة مفاجأة سواء من الاعداء او غيره وتموت ويضيع عليك وقت كبير من اللعب. هذا بذاك الوقت كان عقاب جدا مؤلم للاعب، واذا انت من النوع اللي ينفعل بسرعة مثلي ويعصب على هالامور فانا اقول ما الومك الصراحة. لكن عموما هالعيب كان شائع من ذيك الايام، واغلب لاعبين الار بي جي تكيفوا وياه يوم تعلموا الدرس وصاروا يخزون في اقرب فرصة تسمح لهم بالتخزين. العيب الثاني هو رسوم اللعبة. شوفوا، لا نظلم الرسوم، هي ممتازة على معايير ذاك الوقت وبالنسبة حتى لجهاز البلاي ستيشن، لكن على معايير اليوم نسخة الريماستر راح تساعد أكثر من النسخة الأصلية. اللي يميز هاللعبة عن غيرها هو الجيم بلاي وحتى القصة، ومش الرسوم. القصة ما يحتاج أقول إنها خرافية وملحمية وفيها لحظات أسطورية ودرامية من غير المفاجآت والتوستات اللي تصير فيها. كل الشخصيات بشكل عام حلوة وراح تندمج بالقصة لين نهايتها. هالجزء يعتبر من أقوى الأجزاء قصصيا، تقريبا كل شيء فيه بيرفكت وتستاهل تكون أفضل جزء بالسلسلة. هذا طبعا رأيي شخصي. في إصدارات فرعية نزلت الجزء السابع، اللي يبي يعرف تفاصيل الإصدارات ادخلوا على قناة ستيج 1 والأخ راج يتكلم عن جميع إصدارات الجزء السابع. لكن اللي يبي يعرف شو النسخة الأفضل، أنا أقول نسخة الريماستر اللي نزلت على الجزء الحالية. هذه فيها عدة مزايا. أول شيء رسوم محسنة مثل ما قلنا والموديلات فيها أفضل. ثانيا تقدر تبطل خاصية مواجهة القتالات وتقدر تخلي شخصياتك غير قابلين للهزيمة مع تفعيل لا نهائي للليمت بريك. أنا عارف إن البعض ما يبي يلعبها على هالأسلوب ويبي يخلصها بجدارة، وهالخيار موجود عموما وكل واحد وضميره. لكن عن نفسي أفضل ميزة أشوفها بهالنسخة هي ميزة التسريع. فائدة التسريع إنه يخلي الجرايندنج أو تلفيل أسرع بشكل أكبر من المعتاد، والشخصيات راح تتلفل في وقت قصير جدا، لأنك إذا لعبت اللعبة الأصلية بيكون أبطأ بفرق. مع خاصية التسريع أنت بتقدر تخلص اللعبة في أقل من 30 ساعة، لأن الأصلية راح تاخذ ما يقارب 50 ساعة. لهذا السبب أنا قررت ألعب نسخة الريماستر بدال الأصلية. هذا كل شيء بخصوص فاين فانتسي 7. أنا عارف إن في ريميك نزل مؤخرا. الريميك حصل على مدح كبير من قبل النقاد واتفقوا إن الريميك ممتاز. الريميك هذا تغير فيه نظام القتال بشكل جذري وصار أكشن ار بي جي بدل ما يكون ار بي جي كلاسيكي. للعلم اللعبة فيها شوي من عناصر كلاسيك ار بي جي. صعب تعود الجيل الجديد من اللاعبين على الار بي جي الكلاسيكي البحت، ولهذا كان لابد من التغيير. بس بصراحة التغيير جذري هنا كان ممتاز وطلعنا بجيم بلاي ممتع جدا مبتكر. كان في مشككين لهاللعبة وكانوا يتوقعون انها بتكون سيئة بس عشانها مختلفة. بس عموما الحمد لله ان الكلام صار في النهاية غلط في غلط. انا عتبي الوحيد في الريميك انه بيغطي فقط احداث مدينة بيدغارد. اتمنيت لو انك تقدر تستكشف عالم اللعبة الجميل اللي ما قدرت اتخيله كيف بيكون برسوم خارقة. بس عموما شو نسوي، على الاقل حصلنا على الريميك باساسات ممتازة. وصل ختامه وبقول لكم عن
الظاهر عندي مواجهة أخيرة.